اليوم جيتكم ب gâteau بال chocolat prestige، يجي بزاف بنين، تقدروا ديروه في المناسبات وفي العيد. حطيته بزاف شابه. la recette: هنا عندنا الزبدة نطلعها غاية، نزيد عليها السكر glacé، ونزيد عليها وحده صفار وحبه بيض، بصح من نقلعوا لها شوية بيض، ما نديروهاش كاع كاملة، ونديروا مغرف praliné ولا vanille، ونعاودوا نطلعوهم غاية. toujours طلعوا ديك الزبدة والبيض، طلعوها غاية حتى تحصلوا على كريمه، ونلموا بالفرينه. هذا مكان، نخلوا العجينة طرية باش يجينا الكاطو طري. عندنا هاد les moules نخدم بيهم، غادي نديرو في les moules تاوعنا الكاطو ونثقبوه بالفرشيطه وندخلوه يطيب واحد 10 دقائق حتى 12 دقيقة على 150 درجة. ونروحو للحشو. هنا عندي ال gaufrette، درت ال gaufrette ودرت الكاوكاو وال feuilletine وحلوة الترك وال praliné واللم ب chocolat tartiné. chocolat tartiné جروها شوية، ماشي جارية بزاف ومشي ثقيلة حتى ما تقدوش تعمروها، قد ما تعمر في les moules. بعد ما طاب الكاطو تاعو démoulé ته وبرد، نديرو في القاعدة شوية chocolat tartiné، ما تكتروش، ونروحو نعمرو داك الحشو تاعنا ونمسحوه غاية باش نقدو نحطو هاد ال moule تاعنا. انا خدمت بهاد ال moule، درت له ثلاث طبقات تاع شوكولا، قلت له شوية شوكولا مرجان وشوية Nestlé وبلعت. هذا ما يرفدش بزاف، صغير هاد ال moule، وخدموا بهذا اللي فيه 12 حبه باش الحبة تاعكم تكون صغيره. ون démouler ه كيما راكم تشوفوا. نمسح الحبة تاعي بال Nestlé، انا Nestlé شوية خففته بالماء، ومسحوا غير في الجناب باش ما تجيكمش حلاوة بزاف، ونديروه في la feuilletine. بعد نجيبو ديك الحبة ونلصقوها ونديرو حبه بندق. هذا مكان، وهذا الكاطو بزاف بنين، جربوه.